L'équipe تاع الوي دائما حاضره في قناة الكي بي سي، وانا حبيت نوريه لكم قبل ما يتورني واش راهم يديروا. عندك واحد تاعي هذاك راه خساني، حدوش. حدوش. بن شني. وبن شني. ورانا هنا في الكابيسي. مع زبير فاضل ما نساوش. L'artiste تاعنا. زوزو. رانا نبريبارو. حبينا نفهموا برك، حبينا نفهموا برك الوي هذه واش راكم دايرين فيها حتى خليتوا الشعب كامل يتبعها هكذا؟ عطينا صوالح الشعب، عطيناهم، ما كذبناش عليهم، احنا وحدين من الشعب، parce que الشعب كون تكذب عليه وتعطيه حاجة ماشي هو عايشها يفيق لك، يقول لك هذا ماشي société زعما جزائرية، ماشي المجتمع تاعنا. حنا عطيناه المجتمع شا يقول والحكومة تاعنا شا تقول، و bien sûr كابيسي اللي حلت لنا الباب باش نهضروا. هذه هي. حدوش. حدوش. وانت واش تقول شي la recette؟ La recette تاع الوي، la recette السحريه، الابداع، الهبال، واسمو المرض. هذا ثاني recette. هذا ثاني recette. Recette les comédiens هما زوج، هما الاول recette. هذا ثاني recette. وال concept خويا خفيف شباب. بن شني. Les personnages بزاف. خطهم شباب. اي ناس يخبطوا محبة تاع شمسو. انا نحبوكم ويموتوا عليكم. جاني سائل، لا لا ما جانيش. ايوا attachez vos ceintures. دائما تبعوا الوي على la chaîne كي بي سي على 7:15 على قناتكم. تشاو.